حنا دابا كنتواجدوا بالضبط فرحه في مواجهة ديال إموزار كندر هنايا في موزار. شنو نقول لكم، جيت الشتا وكنحيروا دابا. راه غير البارح ديك الشتا اللي دازت راه الماء دخل عليا كامل للدار. دايرة غير واحد الساقيه الكاف واحد اخر باش كيمشي لي الماء ليها، دايرة الساقيه على برا باش كيمشي لي الماء على برا. لا ضو لا حتى حاجة، والبخاخش عندي لداخل، ما واخا كنعس بالليل كيبقاو البخوش كيطلع لي فوق راسي. الحناش كاينين فوق هاد تحت هاد الميكا هادي، العقارب شي المرات كيخرجوا لي هنايا حتى كنلقاهم على حساب الدجاج كيقتلوا لي الدجاج، كنلقاهم تما كيقتلوا لي الدجاج وكنقتلهم ولا كيقتلهم راجلي. انا عندي البنت دابا حاليا، البنت عندي الصغيرة راها صغيرة عندي، راه كندير لها التحاليل كل شهر على حسب الدقة ديال الكاف. عندي ما عندهاش الهرمونات في عنقها، الدواء ديالها اصلا دابا مقطوع ما كاين شي. دابا عندي كنبيتها غير عند شيخي بحيث الكاف ما تقدرش تنعس فيه، صافي كنبيتها غير عند شيخي بحيث الكاف الا نحس بك كتنفخ ليا الدريه. ودابا انا متقله دابا، ما عرفتش التربية ديالي غتزاد لينا في وسط هاد الكاف هذا ولا شنو غيوقع. ان هاد الكيفان هادو راه بالنسبة لها في الصيف. دابا انت غتدخل الكاف عندي فين كنعسو راه كله مثقوب هكا، مرة كيخرجوا لك واحد الحشرات ما فيهم ما تشوف. بعد وسميتو ديك عندي ديك البنت الصغيرة كتصبح الصحة ديالها كلها منفوخه، واش ما شي بخوش مسموم. وبالنسبة في وقت الشتاء راه اش غنقول لك، ما ربي اللي عالم بينا. وبالنسبة غير البارح اللي كان ديك الرعده، ديك الشتاء، ديك سميتو الرعده والحمله، راه ربي اللي يسترنا. ما راه دخل علينا من هذا الباب هذا، هو راه دخل. ايوا تهزينا دوك سميتو حنا كنقولوا لها الصبا، بدينا كنحفروا هذا عاد شوية الماء داز في الجنب. ايوا هادو كنتمنى يشوفوا من الحالة ديالنا، الله يجازيهم بخير. وكنتمنى من سيدنا الله ينصرو والله يطول العمر ديالو، والله ينصر الاسرة العلوية، الله ينصرهم. وكنتمنى ليه الشفاء، كنتمنى ليه الشفاء وطول العمر يشوف من الحالة ديالنا. والناس مسؤولين والناس المحسنين ينقذونا، كان زعما راه حنا مكرفسين، والله الا مكرفسين. المعاناة ديالنا ما فيهم ما تشوف. لا بالنسبة لا انا بعدا ها انت كتشوف العينين ديالي، والله الا الكاف هو اللي مرضني بديك سميتو الحساسية، لان مغموق. عدد ديال الناس اللي ساكنين في الكهوف. واش غنقول لك، الناس كان اللي سال عليه ربي راه مشى اما كرا اما عاود سال عليه ربي راه مشى شرا شي دار هكا، غير يخرج من داك الكهف. الحالة هذه راه ما كانش اللي غيعيش فيها، ما كانش في هذا الجيل هذا ديال 2023 كيعيش بنادم بالشمع، راه ما كايناش هذه ابدا. ولا كيمشي كيعمر الماء من الزناقيه، راه كاينين الناس كيعمر الماء من الزناقيه ماشي عيب، ولكن بحال الضو بحال السكنة راه ماشي، راه كاع حشومه بنادم واحد عنده واحد اللي ما عندوش وكيشوف واحد عايش هاد العيشة هادي. وانا كنتمنى غير من المسؤولين يعاونونا ويشوفوا غير من حال غير الدراري الصغار، ماشي من حالنا حنايا، حنا غنصبروا، انما الدراري الصغار ما كيصبروش.